بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، نهار جديد وروتين جديد. هذا الخطرة الروتين راح يكون في الكامبينغ. وقبل ما نبداو ان شاء الله بلا فيديو تاعنا، ما تنساوش بالاشتراك تفعيل الجرس هكذا باش يلحقكم كل جديد. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه وتخلوا لي لايك. للاسف كما على بالكم هذا العام ما رحناش للجزائر، الله غالب ما قدرناش مع الرحله اكسيتيرا، سيتي با بوسيبل. رحنا جاتنا في وسط الصيف، الوغ ديسيدينا نروحوا لبلاصه هكا سمانه هنا في وين رانا ساكنين، يعني ماشي بعيد بزاف، بلاصه بزاف شابه، بعيد على لافيل، بعيد على لا تكنولوجي. قلنا نبعدوا شويه، نريحوا شويه مخنا. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. يلا نبداو. كما راكم تشوفوا هنا خديت لكم لقطات كي كنت نوجد قبل ما نروحوا. رحنا ان كامبينغ، يعني البلاصه اللي رحنا ليها هي دار صغيره هكا، شغل كيما لي شالي هذوك اللي معروفين في الجزائر تاع اللي كانوا يمدوهم لهم تاع زنزله، مي بيان متوله. دينا معانا واش لازم نستعملوا لتما الماكله والباجاج. هذا راني نوريكم شويه من الباجاج، هذيك لا تروس دو تواليت، هذا الميكرو ولا كاميرا اكسيتيرا. هذا يعني 4 تاع الباجاج. من بعد شدينا الطريق، الحمد لله ربي يسرنا، تمتم لحقنا، ما طولناش بزاف. الحال كان شباب، كان سخون شويه داك النهار. الوغ لحقنا لتما، عطاونا سلمونا الدار هذيك اللي شديناها. كيما راكم تشوفوا اون بتي شالي هكا صغيور، فيه متول، يعني فيه ميكرووند، فيه فريجيدير، فيه سا بتيت سال دو بان، لافابو هكا بتي بلاكار. فيه تانيك كابين تاع دوش كابين، يعني متولة. فيه الماء سخون، في الماء سخون بيان سور، الماء بارد. فيه تاني كليماتيزور، فيه شوفاج، يعني بيان متولة مليح. هاد البتي شالي يكفي ابوبخي 8 اشخاص، 8 بيرسون. الوغ زوج في شنابر، زوج في شنابر، ويبقاو دو بلاص. يتحل هذاك الفوتوي اللي راهو في الصالون ويتحل يولي تاع دو بلاص. كيما راكم تشوفوا هنا لي شومبر ضيقين، بصح دايرين لهم بتيت خزانه. صراحه هذه الناس يروحوا غير ياكلوا ويرقدوا فيها، باسكو توت لا جورني جوزوها برا مع الدراري يلعبوا، ولا مع تروحوا تشوفوا كامل لي بتيت فيل اللي كاينين قراب على هذا الكامبينغ، ولا ديروا لا مارش، ولا تخرجوا بالفيلو. يعني صراحه ريحنا وجوزنا وقيته روعه. كيما راكم تشوفوا الكوزينه متوله، ما فيهاش برك الفوق، فيها الريشوات وفيها الماعن وميكروند كيما قلت لكم، لا بويوار، كافيتير. هنا راني ضربت لكم ظرف تما برك في الكامبينغ باش نوريكم اللي كاينين ميم لي طونط، وكاينين دي بتيت كارافان هكذايا. كاينين تانيك واحد العفايس جامي شفناهم يعني من قبل، ايغلو يسموهم، كيما هادو ملي تشوفوا فيهم دوكا. هادو تانيك يقدروا يباتوا فيهم الناس. بالنسبه لهادو ولي تيبي هذا اللي حنوريه لكم من بعد، عندهم حاشاكم تواليت وين يغسلوا الماعن اكسيتيرا. كيما هدايا هاد الدار هذه تاع مبنيه شغل في الشجره، عندهم بلاصه تاع وين يغسلوا الماعن، وين يدوشوا، وين دايرين لهم كوليكتيف. يعني بلاصه بزاف شابه. كيما راكم تشوفوا هذه سي ان تيبي تانيك، هذا فيه 2 ايطاج لداخل. كانوا رايحين يغلقوه، دومونديت لهم، قلت لهم لا معليش نصور هكا ناخذ لقطات، خلاوني دخلت راني شديت لكم لقطات. سمحوا لي على التصوير، ماشي مولفه بزاف، انا شد لا كاميرا في يدي ونمشي بها. بون لي موفمون د كاميرا نعرف نديرهم غير كي نبروغراميهم، بصح هكا كي نخرج بهم برا مازال ما شديتش اليد مليح فيها. الوغ ما شديت لكمش مليح ديسان، مي كوميم راهي ماشيه. كيما كتشوفوا هنا عندهم دي بتي بلاكار هكذايا، ومن بعد الدروج طلعوا الفوق، كاين 2 مطارح، وشومر هذيك تاع لتحت تاع 2 بلاص. عجبتني شابه، مي بصح انا بيرسونيلمون ما شكيتش نقدر نجوز اكثر من ليله في هاد التيبي، باسكو سخانه كانت، وماشي ما نعرف، ماشي بومو ماشي بزاف اليز. خفت سخانه ولا البرد ما نسيبورتيش مع صحتينا شويه شويه. وهنا راني نوريكم عندهم بتيت فيرم فيها شويه معيز شويه كباش، وكان عندهم ان بوني ما صورتوش، كانوا يلعبوا به بناتي، مشطولو وداروا له بجوج مشطولو، داروا له لي تريس. ما رحت صورته باسكو انا هذاك النهار كنت ندير لكم المونتاج تاع الفيديو القديم اللي قبل هدايا، واللي ما شافوش نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف باش تشوفوه. او بعد كي كنت حابه نطلعه لكم ونكمل لكم المونتاج تاع هذا الفيديو،
للاسف لا كونيكسيون كانت كاتاستروف. لتما كيما قلت لكم بعاد على لا تكنولوجي. كيما شفتوا النيله الاولى درت لهم دي زومبوكور وما نساوش سيليكتو تاع الجزائر. من بعد ديتكم معنا جوله لواحد لا بتيت فيل تما واسمها جوسلا، فيها هكا ديور قدم كيما تشوفوا. هذه الدار تاع 1538 بصح كيفاش محافظين على الباتريمون تاعهم انكرويابل. البنيان تاعهم مازالوا انتاكت، تشوفوه من برا يهبل كيما راكم تشوفوا هنايا. وفيه لي كولور، كاين ديور صابغينهم بالصفر، ديور واحد اخرين بالخضر بالاحمر. لا ستركتور تاعهم هكا بالحطب، شابه بزاف بزاف. انا نحب كل حاجه قديمه. لي مولفين اللي يتبعوني يعرف في انستغرام ما يعرفوني على بالهم بلي نحب القديم، نحب تو سكي فينتاج. وهنا البنات تشهاو ان ديسير الجود بالموجود. واش كان عندنا في الدار يوتيليزينا زعما تيراميسو، هذا زعما تيراميسو كذاب. درنا لا كريم باتيسير ودرنا هادوما لي لونغ دو شا، رمدناهم في شويه شوكولا والحليب ودرنا كوش تاع كريم باتيسير، كوش تاع الكاطو وهي رايحه. خرج يعني بنين ما شاء الله. الجود بالموجود كيما قلت لكم، ماشي لازم حتى يكون لكم عندكم لوكس باش تطيبوا. وهذاك النهار تاني كنت صورت لكم كل نهار واش طيبت فيه، مي دوك نعطيكم ان ريزومي. هذاك النهار درت واقيلا ماكارون بالصوص، صوص تاع كريم فريش بالدجاج. يعني درت اكلات ساهلين، وكنت نطيب دي فوا صباح وعشيه هكا باش كي نخرجوا ما نحصلش العشيه، ما حبيناش ناكلوا كامل برا باسكو ديك البلاصه ما لقيناش فيها حاله لك. نهار واحد اخر درت فيه سفيريه تاع باذنجان بلا صوص طوماط، ولا حبيتو تلقاوها في القناه ديالي. بلا ما نساو تانيك درت تورتيا اسبانيولا، تانيك خرجت روعه. شحال بلينا تورتيا اسبانيولا كي تاكليها برا على الدار، كي تاكليها في الكامبينغ في البحر في دي زوندروا ابار الدار. سالاد دو بات كيما راكم تشوفوا فاريي لداخل، ديروا لها واش تحبوا، المايس البانا واش عندكم، طاجين زيتون، لي فريت، هنا شلاضه تاع لي زافوكا وبزاف لي فريت ويتعاودوا لي فريت. كتعرفوا دراري هنا درت لا سوب تاع القرعه بلا كريم فريش والفرماج شويه متوم. يعني درت ان بو فاريي. هنا بيتزا. الوغ كاين يامات اللي ما صورتهمش، كاين يامات اللي كاينين فيهم برا. هادو هما كانوا لي منيو تاعنا. ولي ديسير تاني بلا ما نساو لي ديسير اللي نوعنا فيهم. وهنا كنا نمشيو بطونوبيل حتى خرجت لنا غزاله، فيلميتها لكم. هذا واش لحقت نفيلميها، كانت تخزر فينا غير شافتنا حبسنا هربت. وهنا كيما راكم تشوفوا ديتكم باش تشوفوا معايا لو شاتو تاع جوسلا، واحد شاتو شباب تما يطلع الواد، يعني واحد المنظر روعه. كيما راكم تشوفوا الطريق هذيك لي تاع الواد، طريق بزاف طويله يعني تقدروا تمشوا فيها. درنا لا مارش مشينا بزاف وخرجنا بالفيلوات تانيك بزاف. رجعت من تما ناقصه كيلو. قلت لهم حالا نولي نخرج كل يوم هكذايا كل سمانه نقص كيلو. كيما راكم تشوفوا هنايا الشاطو هذاك محافظين عليه بزاف، قديم فريمون قديم. ما شفيتش لاني اللي بناوه فيه، مي il date de قبل من 1800، جاب لي ربي 1500 اللي بناوه. من بعد دخلنا في واحد زنيقات هكذايا من الفوق. دوماج ما قدرتش نشد لكم البلاصه ديريكتومون هكا تشوفوها كامل من بعيد. هنا دخلنا لواحد لي جاردان ميدييفال كيما راكم تشوفوا هنايا، معمره لي ميني بوطاجي هكايا، شغل احواض صغار مدايرينهم بالحطب ومدايرين فيهم اعشاب منسمه، طوماطيش، السلق، شلاضه، فلفل، الشيح، كاع الورقيات، كاع اللي نقدروا نديروهم في بوطاجي زارعينهم هنا للبوبليك. يعني تحبوا تنحوا دو معكم دو. كما راكم تشوفوا خديت لكم لقطات. انا قلت لهم هنا نقعد، روحوا نتوما وخلوني انا هنايا في هاد الجردان نعيش هنايا. ندير خيمه صغيره ونعيش هنا لداخل. دايوغ الحيوط تاعو هو جاي في شغل في وسط هكا، ما بيش دار مكسره ولا كيما كتشوفوهم لك الحيوط تاع الحجر هكا توت اوتور، ومدايرين احواض هكا بالحطب. روعه روعه روعه. ومدايرين له هاد الكراسه الصغار، بلوتو الكراسه تاع القعاد مدايرينهم لا كولور هذاك لو بلو باستيل. روعه القعده لتما، وكاع الاعشاب كاين اللي ما نعرفهمش، لي في حياتي ما شفتهم. قد ما نوصف لكم قليل. هذا حبيت نوريه لكم قبل ما ندخلوا للشاطو تاع جوسلا. دوكا نديكم معايا للشاطو تاع جوسلا.
هنا راني نصور لكم برا، يعني الحديقة تاعو بزاف شابة، بيان طايي، بيان اورغانيزي، لاكور تاعو بزاف كبيرة، حبطنا مام لتحتها ما صورتش. هنا دوكا صورت لكم غير يعني الجهة الفوقانية برك. بالنسبة للقصور تاعهم هنايا لي شاطو تاعهم ديفيرون على لي شاطو اللي كنت نشوفهم في اسبانيا. ستركتور واحد اخرى وطبع واحد اخر وموديلات واحد اخرين. اللي كانوا في اسبانيا غالب عليهم الطابع العربي بوكو بلوس، بزاف كانوا شابين تانيك تاع اسبانيا. كنت كي ندخل هذاك القصر باغ اكزومبل تاع سيغوفيا شفتو، رحت له 2 3 فوا ولا 4 فوا وانا نعاود ونروح ونعاود، ما نعيش منه. ميم طوليدو كنا نروحو تانيك ونعاودو ونعاودو. غرناطة تانيك رحت لها، اللي هي المعروفة بغرناطة قصر الحمراء، ما نساهاش طول حياتي هذيك البلاصة. ما باش تلحقوا تما تحسوا بواحد الاحساس ديفيرون كامل على البلايص الاخرين اللي تروحوا لهم. حاجه تجبد لتما، ما على باليش وشنوها، تحبوا دائما تقعدوا لتما تعاودوا تولوا. انا عارف كيفاش نقول لكم الاحساس هذا اللي تحسوه لتما. مي هنايا هاد الشاطو الي ديفيرون، يعني عنده طبع واحد اخر، عنده ديكور واحد اخر، ستيل واحد اخر، شباب. مي ما كاش هذاك لو سونتيمون. شوفوا هنايا صورت لكم هاد السلسله، عندي لا مام انايا كيما هي، جابها لي مولا بيتي من طمن راست. هاد الحجار هادو ما يخدموهم في الجزائر، حجره كحله هي من طمن راست، بزاف شابه كلاس. كي شتها حرت قلت هادو اليبو كانوا يلبسوهم، ودوكا الناس ولات تكبر عليهم، يعني ما نشوفهمش يتباعوا هكا في الجزائر ولا مشهورين بزاف، ولا هي سلسله بزاف شابه كي تتلبس. قلت لها لبنتي ولا غير نصورها نخليها سوفونير، عندي لا مام انا كيما هي، ولا قدرت ان شاء الله نصورها لكم ونحطها لكم. كيما راكم تشوفوا هنايا لحقنا الجهه تاع المكتبه تاعهم تاع بكري، عجبتني بزاف شابه كيفاش مستفين كتابات. هنا سيت اون صال اللي حاطين فيها لي كادر، مي الفصاله تاع لا صال هذيك والالوان اللي كاينين داخل والبابي بان وهذاك الحطب بزاف شابين، يعني حافظوا على التراث تاعهم تري تري بيان. تقولي جديد هذا وين نخدموه. هاد شومبرا هادي خلاو التقه تاعها يعني تطلع على برا. دوك نديكم معايا تشوفوا الطله ديالها، طل هذيك الجهه تاع الواد بزاف شابه. عندها زوج طلات، هذيك اللي راهي من الهيكا وهذه اللي حنديكم منها. شابه البلاصه، واحد يجي يقعد هنا بالسوايع ما يعياش، يجي يقعد ويستغل ويشوف البنيان تاع بكري، يشوف يعني روعه. وهنا جبتكم معايا المدينة أليس في بلاد العجائب. أنا سميتها هكذايا، تقدروا تقولوا زعما دخلنا داخل قصة ولا فيلم تاع سيونس فيكسيون ولا فيلم بيزار ولا واحد القصة بكري كانوا يقراوها ولادي كانوا في المدرسة وغضيوث، داروا عليها تاني كمان فيلم. فكرتني تاني في تشارلي لا فابريكا ديال الشوكولاتي. المهم الحاج توت فاصون هذا سي ان ايكو موزي، موزي تاع لا فيراي، ومولاه اللي بدا خدمو سيتي ان بويت، كان يكتب لي بويم او ميم طون كان يهوى يوتيليزي ولا يعاود اعاده تدوير، اعاده استعمال الحاجات اللي يرموهم الناس. كيما راكم تشوفوا هذه كاع لا فيراي اللي تترمى، لي ديشي اللي ترماو يلمهم ويدير بهم العاب. كيما راكم تشوفوا هكذا دي سيركوي بالبيلوطه. هنا دار فواره تاع الماء، شوفي غير بالكسارن برك المكسرين مصدين، دي تويو اللي يرموهم الناس اللي ينحوم هذوك تاع البرا تاع الماء، دار بها فواره. هنايا واحد الروبو هكا يتحرك بيزار شويه، كاين صراحه كاين حاجات يخوفوا شويه مي نورمال. كاين عفايس ما حطيتهم لكم تاع الصح يخوفوا، بوبيات هذوك تاع بكري اللي يديروهم في لي فيلم دور يخرجوا لكم زعما هكا يخلعوكم في التلفزيون. هادوك البلايص ما حطيتهم لكمش. كاين هادو ما تاني كعجبوني هاد لي سيركوي تاع البلوطات يقعدوا يدوروا. شوفوا اللي يجيكم وما يجيكمش في البال حاطوا ندير له اعاده تدوير. وشوفوا هدايا زعما شخص هكا شايد طاس، هو الطاس بريق تاع القهوه ولا الحليب هذوك تاع بكري، ويشرب زعما تاع بزولو قفله يطلع يدو يشرب ولا يحبط يدو ولا
هذه خليتها لكم بالعاني باش تسمعوها. شوفوا خادمها غير بلي بيي تاع الماشينه تاع بكري، روضه تاع فيلو، هذوك اللي يدوروا الروضه تاع الفيلو اكسيتيرا. خادم اون باتري اللي تمشي له اللومبا وتمشي له لا راديو. يسوفيك تدوروا برك المانيير هذاك تاعو بيدكم، تدوروا هذيك اليد هذيك اللي كنا ندوروا فيها، ويدير لكم لا راديو هذيك تبدا تمشي بمجرد انكم تحبسوا خلاص تحبس. اختراعات يعني روعه. بصح اللي ما يجيكش في البال سي كو هذوك العفايس اللي يوتيليزيهم بيزار ما تجيكمش في مخكم باللي بصباط ولا بروضه ولا بتويو قديم ولا يخرج العجب فيه. وهنا كانوا حاطين الدجاج تانيك، دار تاع الدجاج صورتها لكم. شوفوا الدجاج تاعهم شحال شباب. هذا الموديل تاع الدجاج جامي شتو غير شتو هنا برك. هنا تانيك مديكورينها لو ميم ستيل. ابارتيغ منايا دوكا ماشي هو اللي خدم كلش، كاين جاو موراه وتبعوا السيره ديالو، يعني اعاده تدوير كلش واش يلقاو يعاودوا يسكموه. هذه واقيل هو اللي دارها، دي اخر حاجه دارها. من بعد مور هديه راكو رايحين تشوفوا بنيان واحد اخر بناوه واحد اخرين. وشوفوا هاد الورق اللي معلقين في السقف هذوما وفي الحيوط، هادو كامل سي دي بويم هو اللي كتبهم. شوفوا هنايا راه داير داكتيلو، ومن بعد فوقو تلفزيون مكسر شغل طاقه. يعني صراحه حاجات شابين. كاين بزاف حاجات انا عجبوني، بون ماشي باش نديرهم في داري بيان سور، مي هكذا شابين، هكذا ديور صغار هكا تاع جاردان، ولا واحد يديكوريهم بهذه الطريقه، يحط الحاجات القدام، يحط. كاين ناس عندهم شغل ديور هكا صغار في جاردان يعاود يستعملوها كمخزن ولا ككويزين صغيره، ولا يوتيليزيوها هكذا، يقدروا يديروا بها ديكور هكايا كيما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا انا لحقت لهاد البلاصه وليت كي طفله صغيره نصوتي من جهه لجهه. كاين حاجات صورتهم، كاين دي فيديو راحوا لي ما بيش وراهم، ما بيش، ولا عبصت باش نصور وانا عبصت باش نحبس، ولا للاسف. كاين دخلت لكم كاع في هاد الديور واش فيهم لداخل. كاين اللي دايرين فيهم دي ديكور، كاين اللي دايرين فيهم معمل صغير هكا تما اللي يخدموا يسودي ويصمروا ويفيسي ويديروا حاجات. وكاين تانيك بنيان مازال ماشي مكمل. صورت لكم تانيك واحد الدار كانوا مازال ما كملوهاش، مي للاسف راح لي المقطع كيما كنتوا تشوفوا هنا لي شوت لا فيغاي اللي رموها. هنا صورت لكم هاد الحيط خدموه بالقرع، قرع لي ترموا، عاودوا لهم داروا لهم سيمان ورجعوهم حيط. وشحال خرج شباب هذاك الحيط. والهيكا هذيك طونوبيل دو شوفو معلقه في السما هكايا، عطات ديكور شباب. هنا هاد الكاليش هبلت عليه، فكرني في واحد الميكي تاع بكري. يعني الحاجه وين تدوروا بلاصه وين تدوروا تشوفوا حاجه تعجبكم. هاد لو بتي شاطو هدايا اللي راح يبان لكم دوكا حاطين الكتابات لداخل، حاطينهم هو ديجا اصلا معوج، ومن بعد الكتابات لداخل حاطينهم بواحد الطريقه هكا معوجه. واش نقول لكم، تدخلوا لداخل تنساو روحكم، قاعدوا تروحوا من جهه لواحده اخرى وما تعياوش، تعاودوا تولوا، تعاودوا تزيدوا، تعاودوا تشوفوا نفس البلاصه وما تعياوش وما تملوش. بالك باسكو جامي شفنا حاجات كيما هكا، ولا بالك يفكرونا في الميكيات تاع بكري والقصص تاع بكري، يفكرونا في لي فيلم هذوك تاع فانتاستيك ماشي سيانس فيكسيون. مقبل قلت لكم سيانس فيكسيون تاع فانتاستيك وقيل يقول لهم نورمالمون فانتاسيه يسموها بالاسبانيول. الوغ واش نقول لكم، انا قاعده نمشي وحدي، هملت ولادي وخليت مول البيت، قلت له دبر راسك انت وولادك. كانوا يلعبوا في واحد البلاصه، كانوا وريتهم لكم من قبل، سي دي جو تاع الحطب هكايا، العاب تاع الحطب. كانوا يتجوزوا واقيلا اكثر من نص ساعه وهما يلعبوا تما. شوفوا لي غيرلوند خادمينهم بالقرعه تاع الزيت، شوفوا شحال شابين، قطعوهم دون مانيير شابه. وهنا كي كنا خارجين قابلونا هاد البطات، زعما يغروكم يعيطوا لكم ارواحوا غير دناو ليهم يحبوا يعضوكم. خديت لكم هكذا مقطع. من بعد مع الاخر حبيت نوريكم واحد الباب داروا لها الغلاق تتعاود تغلق وحدها. شوفوا باش خدموها باش تعاود تغلق وحدها بهذوك الميزان تاع بكري، لو بوا هذاك اللي كانوا يوزنوا به تاع زمان، بون ايدي وباكارا وهما فراوها. يعني صراحه هاد لي كوميوزي عجبني بزاف بزاف. هنا ديناهم باش يلعبوا سكيب جيم بصح ديفيرون فيرسيون ميدييفال.
واسمو فال دراغون واقيلا، سكيب افنتوري ولا عفسه هكذايا. المهم جاي في وسط الغابه، ما كاش كاع كونيكسيون تما والو، لا ريزو لا الانترنت ولا بحر واحد تما. باي باي. هنا كيما كنتو تشوفوا كاين بنيان قديم هنا داخل هاد لي صال، يديروا لكم شغل تحوسوا على الخرائط باش تلقاو واحد الكنز هكا، لازم تحوسوا عليه، واحد ستاتيو صغيره تحوسوا عليها باش تجيبوها لهم، يعطوكم زعما كيما نقولوا دي دوفينات، يعطوكم هكذا ديشيفريو حروف غير معروفه بواحد لو سيركل هكذايا. يعني حاجه جديده على الدراري، مغامره جديده. بنتي صغيره سورتو دخلت بيان في الغول، الاخرين كبار على بالهم باللي ماشي صح، باسكو لي بيرسوناج اللي يلعبوا في هذا لو جو خادين، يعني لاعبين مليح لو رول تاعهم، زعما عايشين بكري في وقت الحصينه ولي برنسيس ولو روا ولو شيفاليي دو دراغون وكذا. دوك تشوفوا نخلي لكم لقطات شويه، ما قدرتش نفيد. Sorciers, magiciens, ceux qui ont mis à mal notre bon royaume, qui est en flammes, n'est-ce pas? Je vous reconnais, clan du hibou. Je connais votre réputation, qui n'est plus à perdu. نتمنى انه الفيديو تاع اليوم يكون نال الاعجاب تاعكم، وتكونوا جوزتوا وقيته مليحه معايا في الكامبينغ وفي التحويسه اللي درناها كيف. ولا عجبكم ما تنساوش تخلوا لي لايك وتشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس هكذا باش يلحقكم كل جديد. ونتلاقوا فيديو ان شاء الله الجاي، ان شاء الله راح يكون على تحضير الدخول المدرسي. وما بقى لي غير نقول لكم تبقوا على خير، ملاقات الخير ودمتم.